فاش تسول اي واحد على شنو هو سيستم توين تيربو والبي تيربو تيقول لك البي تيربو هو تيربو صغير وتيربو كبير، والتوين تيربو تكون وجه اللي تيربو قد او كاين اللي تيقول العكس. والا قلتي شي حاجه من غير هذا الشيء كينوض يدابز معاك وكيجبد لك لي شيما ديال لي سيستم وكيبقى يتناقش معاك، كاين كاع اللي كيدابز على هذا الشيء كيقول له انت ما عندكش البيرمي وكيوصلوا لشي هضره اللي ما عندها حتى شي معنى. هذا الشيء كامل على البي تيربو توين تيربو وهما بجوج بهم غالطين. نبداو بعدا نهضروا شويه على الموتوريزاسيون. قبل نبداو نهضروا على السيستم ديال البي تيربو والتوين تيربو باش هكا نحاولوا نوصلوا الفكره مبسطه. في فولكسواغن عندها موتور 2 لتر بي تيربو، والرونو عندها موتور 1.6 توين تيربو، والميتشي 3000 في ار توين تيربو، والاودي 2.7 بي تيربو. هنا غادي نلاحظوا ان الموتور ديال فولكسواغن ورونو عندهم نفس السيستم، يعني بي تيربو اولا توين تيربو سيكونسيال، يعني تيربو صغير وتيربو كبير، تكون عندهم نفس الكوليكتور ديال لي شابمون. الا مشينا للموتور ديال الميتشي والاودي هادو دي موتور لي في، يعني عندهم سيستم باراليل، يعني جوج ديال لي تيربو، كل تيربو عنده كوليكتور ديال لي شابمون ديالو بوحدو. من هادشي كامل ومن هاد السميات ديال البي تيربو توين تيربو هادو دي نون كوميرسيون ديال واحد السيستم ديال سيراليمونطاسيون اللي فيه جوج ديال لي تيربو وما عندهم حتى شي علاقه بالشيما ديال السيراليمونطاسيون. يعني هادشي اللي تيشرحوا بها سيكونسيير ولا الباراليل ما كيعنيوش بها انهم ديال البي تيربو ولا التوين تيربو، كيعنيو بها سيكونسيال اولا باراليل. الا شفنا الطوموبيلات ديال الجابون كنلقاو بزاف سميات ديال التوين تيربو، وفي الطوموبيلات ديال الاوروب كنلقاو بزاف البي تيربو. دابا ملي هضرنا على البلان ديال البي تيربو والتوين تيربو دابا غادي نهضروا على السيستم باراليل والسيستم سيكونسيال. ولكن غادي تدخل الانستغرام بعدا تابونا، راه ديما كنحطوا الجديد في ستوريات، وتابونا ديما غتلقى الجديد. قبل ما نبداو نهضروا على لي سيستيم سيكونسيال او باراليل ديال التوين تيربو والبي تيربو خصنا نهضروا شنو هو الهدف من هاد لي سيستيم، علاش خصنا نديرو جوج ديال لي تيربو. الا رجعتي للفيديو اللي فات ديال التيربو اللي غادي نخلي لك اللين ديالو في الديسكريبسيون رجع تفرج ليه، راه قلت لك تمايا بان الدور ديال التيربو يدخل لنا الريح زايد لي سيلندر، يعني كيتسمى البوست. ولكن في واحد المشكل ديال اللاغ هو ان دوك لي غاز ديال لي شابمون اللي في الباريجيم اللي كيخرجوا، يعني نتايا غادي مثلا بواحد ار بي ام ديال 1500 اولا 2000 هذاك الدخان اللي كيخرج ما كافيش باش يدور لك التيربو، وهكا ما كاينش كتكريا البوست. هذا هو اللاغ. وهذا اللاغ والبوست متابعين، يعني الا نقصتي من اللاغ كتنقصها من البوست، ولا زدتي بالبوست كتزيد من اللاغ. علاش؟ مثلا بغينا نديرو تيربو كبير غادي يعطيك بوست كبير، حتى هو غادي يعطيك بزاف ديال الريح غادي كومبريمو يدخلوك السيلندر. ولكن اللاغ غيكون حتى هو كبير، يعني ما غادي يخدم التيربو حتى لواحد الار بي ام اللي كبير، يعني 3000 4000 تور بار مينيت عادي يمكن يخدم التيربو، حيت داك الدخان ديال الفاريجين ما غاديش يقدر يدور لنا ديك التيربين اللي كبيره. ولكن الا درنا تيربو صغير ما غاديش يكون لاغ، حيت داك الدخان كافي باش يدور لنا ديك التيربينه الصغيره. ولكن هذيك التيربينه الصغيره ديال الكومبريسور ما كافياش باش تعطينا واحد البوست كبير، وهذا الشيء باش غادي يوصل واحد الار بي ام اللي كبير هذاك التيربو غيبان لك بحال ما خدامش. هذا هو علاش دايرين سيستيم ديال جوج ديال لي تيربو. هذه بين قوسين، الا كنتي غادي تقول لي راه كاين لونتي لاغ هذا ما كيخرجش مع عند الكونستريكتور، يعني لي ميزون ما كيخرجوش طوموبيلات الاونتي لاغ، حيت الا درتي الاونتي لاغ تيربو دغيا كيموت، وهذاك موضوع بوحدو غادي نديرو عليه فيديو بوحدو. السيستم توين تيربو ولا البي تيربو باراليل هو تيكون جوج ديال لي تيربو قد كل واحد عنده كوليكتور ديال لي شابمون ديالو بوحدو. والسيستم اكثر كنلقاو في لي موتور اون في، كاين في لي موتور اون لين، ولكن الاغلبيه في جي دي ام كار. السيستم هذا كيعطينا بوست مزيان، يعني كيضغط لنا الريح وكيدخلوا في لي سيلندر بواحد الكميه اللي هي كبيره، واللاغ تيكون صغير حيت اصلا هاد لي تيربو ما كيكونوش كبار بزاف. سيستم توين تيربو بي تيربو سيكونسيال، هاد السيستم هذا شويه معنكش حيت فيه جوج ديال لي تيربو، واحد صغير وواحد كبير، وما كيخدموش اون ميم طون، كيخدموا على حساب الار بي ام. الا كنتي غادي بار بي ام قليل يعني 1500 2000 3000 كيخدم تيربو صغير، فاش كتكون 3000 كيخدم تيربو الكبير، باش هكا ما كيبقى لناش اللاغ، كيكون البوست مزيان في الباريجيم وفي الهوت ريجيم. وهاد السيستم هذا فيه بزاف ديال لي كاناليزاسيون، حيت تيربو الصغير خصو لي كاناليزاسيون بوحدو الكوليكتور ديال لادميسيون او لانتركولير، والتيربو الكبير حتى هو، وفيه لي كلابي اللي كيغيديو لي غاز دي شابمون باش يمشيو اما التيربو الكبير اما التيربو الصغير على حساب الار بي ام. هذا علاش تيقول لك شويه السيستم معنكش، وهو العكس ديال السيستم باراليل، حيت لي تيربو بجوج بهم كيخدموا او ميم طون. سيكونسيال كل تيربو كيخدم على واحد الار بي ام. وهذا هو السيستم توين تيربو ولا البي تيربو باراليل اولا سيكونسيال. نتمنى تكون وصلت الفكره، حيت بزاف الناس اللي غالطين وتيوقعوا نقاشات كما قلت في الاول والصداع. وانا تنقول زعما كون ما كانش اللاغ نقدروا ما نسمعوش هذا السيستم ديال توين تيربو ولا البي تيربو اولا لي سيستم ديال جوج ديال لي تيربو. المهم هادشي اللي كاين على هذا الفيديو ديال توين تيربو والبي تيربو. كما قلت لكم في الاول دخلوا للانستغرام تابوناو، راه ديما كنحطوا بزاف ديال الحوايج جداد. ما تنساوش باج فيسبوك وتابوناو في لاشين،
وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، ما تنساش بارطاجي الفيديو مع صحابك.